تحية لكم مرة أخرى هنا من الحافلة مع الجماهير المغربية بعدما رافقناهم في محطة لوسيل. الآن عبر الحافلة الوجهة هي استاد البيت لحضور مباراة فرنسا والمغرب. نساء، رجال، الجميع متواجد هنا لحضور هذه المباراة. مستعدة؟ Ah oui، مستعدة بزاف بزاف بزاف، وان شاء الله غادي نربحوا، غادي لل terrain stade وغنربحوا. إن شاء الله. شاهدناك متحمسة جدا اليوم المباراة. متحمسة بزاف، انا جاية على قبل هذا الماتش وان شاء الله غنربحوا، ودعيو معنا، احنا الجمهور كلنا موجودين وكلنا غنغوتوا بينا Coupe du monde. حنا جينا pour ça، لا لا pour ça. أجواء حماسية جدا بين الجماهير. الآن من محطة المترو إلى استاد البيت. دابا حنايا غادي نتفرجوا في مقابله هي بطبيعة الحال مقابله من اهم مقابله في التاريخ ديال الكره القدم المغربيه، donc راه حنايا vraiment حاسين بال stress، donc حسن عوان اللعابه والمدرب، ان شاء الله يديروا واحد المقابلة اللي تشرف المغاربة والعرب والمسلمين وجميع المشجعين الافارقه، وتكون النتيجة الحمد لله للصالح ديالنا. إن شاء الله، هذا ما نتمناه والجميع يتمنى ذلك. واش تقول على المباراة تاع اليوم؟ ان شاء الله نربحوها ونجيبوا نديروا l'histoire هاد الليلة هادي ان شاء الله، ونربحوا ونفرحوا كل شيء، l'Afrique، العرب، المسلمين، وان شاء الله مربوحه. وانا مشى لي الشعر على قبل المنتخب باش نربحوا. الأجواء هنا مباشرة من الحافلة لا تزال متواصلة، جماهير حاضرة بقوة. واش تقول على مباراة اليوم؟ خويا، مباراة اليوم اكون او لا اكون، مباراة واحدة اللي عندنا، ان شاء الله غنضربهم فرنسا كما مشات في السباليون والبرتغال، وان شاء الله la finale وميسي will cry، كيما بكى رونالدو غيبكي ميسي تا هو، و la coupe مغربية ان شاء الله. إن شاء الله، هذا ما نتمناه. مباراة كبيرة، أجواء رائعة في الحافلة قبل التوجه لاستاد البيت والوصول إلى هنا. ان شاء الله. واش تقول؟ ان شاء الله غادي ننتصروا، ان شاء الله غادي ننتصروا، والفريق المغربي ما وصلش عن صدفه، وصل عن جداره واستحقاق، وغادي نمشيو للنهاية وغادي نديو كاس العالم للمغرب. هذه الأجواء هنا في الحافلة مع الجماهير وهي الآن متوجهة إلى استاد البيت لحضور مباراة. أجواء حماسية سواء في محطة المترو أو حتى هنا، الجماهير حاضرة بقوة. شكرا جزيلا لك بلال على نقل.